السلام عليكم، ازيكم؟ معاكم دكتورة إسراء الأسد. الكلام النهارده إن شاء الله هيكون عن مرض مشهور جدا بين مربيين الكلاب. للأسف هو مرض خطير وبينتشر بسرعة البرق بين الكلاب وبيكون مصدر خطر كبير جدا عليهم. لما صاحب الكلب بيعرف إن الكلب بتاعه عنده المرض ده للأسف بيزعل جدا، واحنا في أوقات كتير كدكاترة مش بنقدر نطمنه لأن فعلا الحالة بتكون متأخرة. مرض البارفو اللي بيسببه فيروس اسمه كاناين بارفو فيروس تايب 2. المرض ده بيكون في منه تو فورمز. الفورم الاولاني او الشكل الاولاني بيكون مايوكاردايتس، وده بيصيب القلب بتاع الكلاب الصغيره وبيعمل لها سادن ديث، للاسف بتموت. النوع الثاني والمتعارف عليه والمشهور جدا هو الجاسترو انترايتس، اللي هو الشكل بتاعه بيكون اسهال دم في الكلاب. الفيروس ده بيكون موجود في براز الكلب المصاب. الكلاب الاكثر عرضه للاصابه بالفيروس هي الكلاب الصغيره الجراوي اللي لسه ما اتطعمتش، والكلاب الكبيره اللي مش متطعمه، والكلاب اللي هي من السلاله كبيره الحجم زي الروت وايلر والجيرمان شيبرد هم اكثر عرضه للاصابه بالفيروس ده. طبعا بقيه كل انواع الكلاب كمان عرضه، ولكن دول الاكثر عرضه للاصابه بيهم. عشان كده بننصح صحاب الحالات ان هم ما ينزلوش الجراوي بتاعتهم الشارع ولا يتعاملوا مع كلاب تانية غير ما يتم فتره التطعيمات بتاعتهم اللي هنتكلم عليها ان شاء الله في الحلقه الجايه. المصدر الأول هو وجود كلب مصاب مع كلب سليم، ده بيكون أهم مصدر من مصادر العدوى، عشان كده بننصح بالعزل التام لما يتشخص إن الكلب فيه بارفو فيروس. تاني مصدر هو وجود المواد الملوثة بالبراز اللي فيه الفيروس على أدوات الأكل والمية والألعاب والبوكسات والبيوت بتاعة الكلاب. حتى الإنسان نفسه ممكن يكون مصدر لنقل العدوى، مثلا لو مشى في مكان فيه كلب عنده بارفو عمل براز على الأرض، راح البيت الكلب بتاعه لحس الشوز بتاعه مثلا، فده برضو مصدر من مصادر العدوى، وألف طريقة وطريقة تانية. أعراض مرض البارفو: فترة الحضانة المرض ده تقريبا بتاخد من 3 إلى 10 أيام. أهم أعراض بشوفها هو إسهال مدمم ريحته مميزة جدا وقوية وقيء باستمرار. خلونا في الأول نتفق إن الإسهال والترجيع هما مش أمراض، هما أعراض لأمراض. يعني إيه عرض لمرض؟ يعني الجسم دلوقتي لاحظ إن في حاجة غريبة في المعدة والأمعاء، ابتدى يزود عملية الإخراج اللي هي الإسهال. وكذلك برضو الترجيع، إن الجسم لاحظ إن في حاجة غريبة أو جسم غريب جوه المعدة، فابتدى يزود حموضة المعدة، فبيكون عند الكلب رغبة شديدة في الترجيع باستمرار. بلاحظ ان الكلب بتاعي خملان جدا مش بيتحرك من مكانه، وطبعا مفيش رغبة خالص للأكل، وبلاقي ان درجة الحرارة بتكون مرتفعة، ولكن درجة الحرارة ممكن تقل جدا لو الكلب فضل فترة كتيرة ما ياكلش. تشخيص مرض البارفو: زي ما اتفقنا ان اهم علامه من علامات البارفو هي اسهال الدم والقيء المستمر وعدم الرغبه في الاكل. اول ما بلاقي ان العلامات دي ظهرت على الكلب بتاعي بتوجه على طول للطبيب. بيبتدي اول حاجه يسالني عن التطعيمات، تاني حاجه بيسالني عن الاعراض، بنلاقي ان الاعراض مشابهه للاعراض اللي احنا قلناها دلوقتي. تالت حاجه ببتدي اعمل حاجه مهمه اسمها كاناين بارفو فيروس تيست. ممكن كمان اعمل معاها كاناين ديستمبر فيروس تيست، لان دول اشهر فيروسين في الكلاب بيكون بينهم اعراض متشابهه زي اسهال الدم، بس الديستمبر ليه اعراض تانية زياده هنبقى نقولها في حلقه جايه ان شاء الله. ممكن اعمل CBC علشان اشوف التطور بتاع المرض وصل لايه. ابتدي على طول في علاج البارفو، لان كل ما ابتديت اسرع كانت النتيجه احسن ان شاء الله. علاج البارفو فيروس: احنا اتفقنا قبل كده ان الامراض الفيروسيه ملهاش علاج قاتل، يعني مفيش حاجه انا بديها بتموت الفيروس ده، ولكن الموضوع كله بيكون في المناعه بتكون هي مفتاح النجاه. اول حاجه ببتدي اركب محاليل على حسب وزن الكلب عشان اعالج الجفاف. ببتدي ادي مضادات حيويه واسعه المجال علشان احمي الجسم من البكتيريا الثانويه اللي ممكن تتكون والمناعه قليله. بدي المضادات الحيويه دي وريد او عضل. تالت حاجه ببتدي ادي مضادات للقيء تقلل من حموضه المعده عشان الكلب يبطل ترجيع. رابع حاجه ممكن ادي مطهرات معويه. خامس حاجه بدي فيتامينات ترفع مناعه الجسم. الكلب لو بطل ترجيع وبطل اسهال ممكن اوقف المحاليل وابتدي اكله اكل خفيف زي صدور دجاج مسلوق، بس اكمل على كورس المضادات الحيويه علشان احمي الجسم من اي مضاعفات. في معلومه: في دواء بيقلل الريبليكيشن او تكاثر الفيروس، بس هو مش علاج للبارفو، هو بس الفكره بتاعته ان هو بيقلل تكاثر الفيروس داخل الجسم. وقايه من البارفو فيروس: الطريقه الوحيده للوقايه من مرض البارفو وغيره من الفيروسات اللي بتصيب الكلاب هو التطعيم. وان شاء الله في حلقه جايه هنتكلم عن تطعيمات الكلاب بالتفصيل. اتمنى ان انا اكون فدتكم، والسلام عليكم ورحمه الله.